السلام عليكم، مرحبا بكم كامل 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 في الفيديو تاعنا اليوم اللي اخترت لكم فيه des modèles best manteaux 2022. بزاف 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 top des modèles راح كامل يعجبوكم les modèles ou bien les couleurs بزاف بزاف شابين. وهاد les modèles راكم رايحين تلقاوهم كامل في الاسواق و les prix نتاعهم تانيك بزاف بزاف ملاح، يعني raisonnables في متناول الجميع من 200,000 وطلعوا، يعني بصح شابين، حاجة شابه. Des vestes و des manteaux turcs، هادو كامل les modèles تاع الترك، لكن حاجة في الشباب في الشباب في الشباب. ان شاء الله يعجبكم les modèles. وكتبت لي باللي كنت حطيت فيديو السابق على les vestes تعجبكم بزاف، c'est pour ça اللي عاودت حطيت لكم هذا الفيديو، خيرت لكم des modèles ان شاء الله يعجبكم، متاكدة حين يعجبكم وراح تلقاوهم كامل في الاسواق كما حكيت في الاول. Alors اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش حبيبات قلبي كامل كامل اللي راكم تدخلوا معايا ديروا لي j'aime وديروا ال partage، هكذا حين يزيدوا يدخلوا للفيديوهات، يعني الناس حتعرف القناة وبفضلكم ان شاء الله حتطلع القناة نتاعي بالتحفيز نتاعكم والدعم نتاعكم ان شاء الله حتطلع، وان شاء الله ان شاء الله نقعد كيما يقولوا ديما في حسن الظن نتاعكم، نخير لكم غير les modèles حاجة في الشباب toujours كيما نتوما ان شاء الله شابين، ونتمنى لكم مشاهده ممتعة طيبة.